يسعد صباحكم مشاهدينا. اليوم فقرات دنيا دنيا راح اكون انا معكم coach فراس، راح يكون معي coach امجد. راح نعطيكم شوية تمارين تحسن الاداء الحركي عندكم للمفاصل، وفيها شوية stretch. بدنا نعمل شوية احماء بسيط، ناخذ نفس، نحاول نحرك شوي knees up، good، نلين العضلات اشي بسيط، good، 1 2 and out، good، 3 4 5 6. تمارين مش مو بحاجة انك تستخدم ادوات. Good، last one، شوية stretch، side side، 1 2 3، نرجع side، good، 1 2 3 4، last one، straight، good، 1 2 3 4 5. تمارين باعتبارها stretch. راح اعمل من الجنب، امجد راح يعمل من قدام. نحاول نبلش باول تمرين لل hip، ايدي بالداخل وبخلي اجري straight، good، بثبت، 1 2 3 4، من 5 ثواني ل 10 ثواني كل تمرين، good. ممكن اعمل ايدي لفوق عشان كمان استغل ال upper body، بنزل، 2 3 4، last one، 5. نعمل switch، انا راح اكون front، امجد راح يكون side، اجري straight، ايدي بالداخل، خلي اجري straight من ورا عشان ال hip، good، بثبت، بطلع بايدي لفوق، push، 1، بنزل، good، 2 3 4، last one، 5. بس ناخذ نفس، نريح، good. بدنا نعمل لل hip flexor الحوض، نحاول نخلي ايدينا هون، نطلع up، push، ننزل، 1 2 3، good، up، push، 1 2 3، good، up، push، 1 2 3. من 5 عدات ل 10 عدات بكل تمرين. تمارين مش سهلة. Push، last 2، last 1، good. نطلع up، good. راح نعمل shoulder stab، راح انزل على ايدي، good، اجري straight، ما بنزل بخصر كثير ولا بطلع، على مستوى كتافي. ناخذ نفس، good، 1، بلش، ايدي تلمس كتفي الشمال، ايدي الشمال بدها تلمس كتفي اليمين، نفس، good، 1 2 3 4 5، last 5 4. قد ما بنقدر ناخذ نفس، نستغل ال core بأي تمرين نعمله. Last 2، last 1، بس ريح شوي. بدنا نطلع، good. بدنا نعمل pause squat. امجد راح يعمل ال squat من الجنب، اما راح يعمل front. راح ارفع ايدي فوق، good. بدنا ننزل ونثبت اشي بسيط، good، 1 2، بثبت، 1 2، up، good. نحاول واحنا طالعين نمد ايدنا اكثر لفوق، good، 1 2، up، go، 1 2، نثبت، 1 2، up، last 5. حرك. هذا تمرين shoulders، نستغل lower body، good، 1 2، up، last 2، last 1. ريح شوي، ابدا مش سهلة، تعبنا. Good، نحرك شوي اجرينا هون. 1 2 3 4 5. Okay، راح ننزل هون. ايوه، لل inner thigh، ايدي هون. Good، ننزل نثبت شوي. Good، نطلع بال hip. 1، نشد ال hamstring. امجد راح يعمل التمرين من الجنب. Up، ننزل بال hip، نحاول قد ما بنقدر نخلي ايدينا شوي على الارض. نطلع نفرد كامل، ننزل. Good، 1 2 stretch. Good، 3. Good، up، 4، last one، up. Good، حاول نلين العضلات ال hamstring الخلفية، وراح نعمل ال calves. امجد راح يعمل التمرين على الجنب. راح ننزل هون، اجري جنب بعض. Good، نفرد ال heel. Good، 1 kick. Good، 2، نعمل stretch. Good، up، 1 2. Good، switch، 3 4 5 6 7 8 9، last one، 10. ناخذ نفس، نحرك شوي. راح نعمل تمرين لل shoulders، ننام على بطننا. Up، ايدي straight. Good، shoulders lock. راح اطلع بكتافي لفوق. Good، 1 2 وبنزل. Yes، push، 1 2 بنزل. اهم شيء تعملوا mobility للاكتاف، لانه اكثر عضلة ممكن تكون ضعيفة في التمرين وتحس فيها. Good، 1. Good، last 5، ننزل، 4 3 2، last 1. نريح شوي، ناخذ نفس. ايدي هون، نعمل stretch للكتف. 1 2 3 4 5، switch، 1 2 3 4 5. ان شاء الله تكونوا استفدتوا في هاي التمارين، وهيك نكون هنا فقرة الرياضة لليوم، ونرجع لفقرات دنيا دنيا. يعطيك العافية.